الجماهير العراقية جاي تتعب، تذاكر ماكو، تذاكر غالية، ماكو نظام، ماكو هاي. المهم نقول فدوى للعراق، جاي تتعب الناس من الجنوب للشمال، من الشرق للغرب، مختبصين خبصة على مود مباريات الأردن. كل هذا ونقول فدوى للعراق، يستاهل وطننا الحبيب العراق. احنا هسه شو نقول؟ نريد من المنتخب العراقي اجازه هاي الجماهير، مو تنزل ببرود ورتم عالي ما عندك وكأنك جاي تتونس تلعب، حتى بالخماسي يلعب بغيره. نريدكم ايد وحدي وتلعبون بغيره وتبيضون وجوهني، لان هاي زماط. احكي لكم اي صحيح ماكو ان شاء الله، احنا والاردن اخوان وماكو واحد يفرقنا ولا واحد يشحننا، بس هي هاي زماط ولازم نفوز. خو مو نروح نخسر 3 او بداية نهتهن، ما يصير. احنا نريد منكم يا منتخبنا العراقي تبيضون وجوهنا وترفعون راسنا بالمحفل هذا، المحفل محافل الدولية، هذا محفل دولي وعالمي، مو نخسر.